نعطي للاخوان واحد جوج من اللجنة نسمعوا اشنو هما التدخلات ديالهم، بغينا نعرفوا شنو هما المشاكل اللي عندهم. باسمي وباسم الساكنة تاع الزغاميم كنرحبوا بك وفرحانين بك. كنعرفوا ان جول الطرقات اللي في حي الزغاميم تصاوبات بالفضل ديالكم ولكم جزيل الشكر. ما يسعاش حتى الضو، كان اللي ما عندوش الماء، كان اللي الظروف نتاع الداري تاع الوليدات. هذه شهادة لله، كاع الناس كتبغيك والحمد لله، الخير ديالك راه سابق، ويعني الصدى ديالك راه الحمد لله منتشر. مرحبا به، واخا ما يدير والو نبغيو السي بيوي. كاين قضية المواصلات، يعني راه شحال من مرة انايا اللي غير تاجر كنقعد هنا، كنقعد ربع ساعة نستنى الطوبيس. فين عاد الحال الناس اللي كتقرا وراه جاية المشتى. وكنشكروا على الزيارة هذه، واخا في هذه الظروف كما قلت نتايا حارة شوية. بالنسبة عاود لدور الشباب، هنا ما كاينش دار الشباب، هنايا كاين هاد الاحياء يعني معزول بصفة عامة. يعني انا كبرلماني انا راه كنت غير درت تدخلات شخصية باش دخلت، لان ما كنتش رئيس في البلدية ولا مسؤول في البلدية، راه ما كانوش عندنا هذه الامكانيات. الناس كانوا عندهم الامكانيات وما داروا والو، حنا راه كنا نديروا غير مجهود ديالنا شخصي، لانني انا ولد بلادكم وكنحس بكم، وانا كابر في وسط المسكين وكنعرف حق المسكين.